انتم عارفين ما عندنا، قال الاعراب واحد الهضره، حنا كاع انتم كتعرفوها، ما كاينش شي حاجة اللي غادي نخزنوها عليكم. حنا حاولنا نجتهدوا في القاعه، خلقنا واحد الفضاء ديال المنصة الشرفيه باش غير يعني نعطيو واحد الوجه اخر لهذيك القاعة المغطاه. الحمد لله هذيك الاعمال كلها تكلت بالنجاح. كانت القاعة نسبيا دابا تشرف نسبيا. اشكالية ديال التواجد ديال الاعلاميين كمكان الاعلاميين باش نكونوا واضحين يستحيل في ظل الظرفية اللي كاينه دابا تما، بالخصوص بحال ما قال الاخ عربي اذا كان النقل المباشر. اذا كان النقل المباشر حنا دابا لازلنا نفكر، لانه كاين عيب في القاعة وهو انه الا كاع حتى الاخوان ديال التلفازه بغاو ينقلوا حتى الا طلعوا الفوق، انتم عارفين القاعة انه كاين واحد l'espace لتحت ما غاديش يبان لهم. باقي ما عرفناش معاهم واش غادي يبغيو هما مثلا في le côté الاخر اللي غتكون فيه la table تحت ال chrono، واش يمكن يدار واحد ال sauvetage، واش يمكن يدار شي حاجة اللي يمكن باش يصوروا حتى من هذاك الجناح ومن هذاك الجانب. هذه المسائل التقنية حنا ما غاديش نقدروا نحلوا فيها الا ما كانوا هما معنا ديال التلفازه، لانه هو اللي اساسي في العملية هو هذاك النقل التلفزي اللي كنقلبوا عليه حنايا. هذاك النقل التلفزي غادي يعطي واحد الاشعاع كبير للاقليم على مستوى العالمي، راه ما غاديش يتفرجوا فيه غير الجهة الجنوبية. فالقناه الرياضية هي قناة وطنية وقناة دولية، يعني راه العالم كله غادي يتفرج في هذيك المقابلات. بغينا نشوفوا الجودة ديال التصوير كيفاش هذوك الناس الا عندهم شي مخرج كيفاش غادي نشوفوا باش نكونوا واضحين. حنا بغينا نتعاونوا باش نكونوا واضحين، باش ما نبقاوش كنكذبوا على بعضياتنا. حنا خصنا نقلبوا على الحل كيفاش غادي نشدوا المعلومة وبطرق اللي هي بسيطة. ماشي مفروض اني انا غادي نكون حدا جرود ضروري، يمكن لي يكون انا حدا حمدان وكنشد معلومة، كان حمدان يكون حدا بولبول وكيشد معلومة، يعني راه ماشي مفروض نكونوا متواجدين في واحد المكان. حنا غادي نتفرقوا، غنديروا واحد الشق على مستوى المدرج ال tribune كامل. الاخوان راه كلشي غادي يكونوا، غير هو اللي كاين في les compétitions officielles ما كتكونش l'accès l'aire de jeu، ما كيكونش، لانه اصلا المباراة ما غاديش تبدا الا ما خرج كلشي. هذا القانون ديال اللعبة، وهذا راه كاس العرش، راه اعلى ما كاين في الرياضة في المغرب، كاس العرش والبطوله. يعني كاس العرش راه يستحيل يكون لك شي واحد غادي يكون داخل في le banc de touche وهو ما مقيدش في la feuille de match، ولا داخل في l'aire de jeu وهو ما كاينش في le banc de touche، ما كاينش، ما مشيش في le banc. هذه مسالة باش نكونوا واضحين، باش كاع ما نحطوش روسنا في هذاك الاحراج ديال اني غادي ندخل لداخل. ماشي حنا راه ما غاديش تلقاها مني انا، غادي يتعاملوا مع ناس اخرين، مندوب المقابلة، حكم المقابلة، الناس de la fédération، لان هذه المسائل كتهمهم هما. La coupe du trône راه ماشي ديال. خديت مع هذه المسالة على اساس التواجد ديال الامن داخل القاعة ديالنا هنا، خارج القاعة ديالك السيد. حنا غادي نوظفوا الامن ديالنا بالاطر ديالنا، الاطر ديالنا كلشي غادي يكون مؤهل بال badge ديالو. ولكن رانا كنا لجنة تنظيميه بحال ما قال الاخ، وحنا كنا لجنة تنظيميه، كل واحد من موقعه فين ما كنت راه كنأدي واحد الدور. باش نكونوا واضحين، راه الا ما تعاوناش حنا راه ماشي جينا قعدنا هنايا باش كل واحد يكتب لنا واحد شوية وفي الموقع ديالو ويلعب، لا، حنا بغينا التواجد يكون دائم في الوسائل ديال الكتابة، في المرئي، في المسموع، في التواجد، في الحضور ديال الشخص. يعني راه غير لقيتي جوج يديروا شوية الفوضى دخلتي الله يخليكم، راه النهاية ديال كاس العرش هذه راه وجهنا هذا، راه القيمة، راه مستقل الاقليم ديالنا هذا. اش بغينا هذه الهضرة هذه؟ اش بغينا هذا السبان؟ واحد غادي يهضر حدا غادي يقول شي هضره اللي هي كاع ما تعرفهاش شنو هي. الا غير كل واحد من موقعه ادى هذا الدور، كونوا على يقين الاخوان انه كنضمنوا واحد نسبه النجاح ان شاء الله الرحمن كبيرة. فانا الاخوان ديال الامن، وباقي عندنا جلسات مع الناس ديال الامن على اساس انه ما هو داخلي غادي نحاولوا ما امكن تكون في واحد النسبة كبيرة ديالنا حنا، باش نكونوا واضحين. هو ما غاديش.